Kader, il me dépasse de 2 ans. C'est un 92, Kader. Donc Kader, à l'époque, Kader, à l'époque, نحكي لهم هذه ما على باليش كتشفى عليها. Amal, j'aurais aimé qu'elle soit là, Amal اختي. Il y avait le tournoi international de Madrid. حصلت كيفاش ندير، ما عنديش واش نلبس، كيفاش نروح للمطار، كيفاش نروح لمدريد، كيفاش واش نلبس. واش درت؟ حكمت بريه كتبتها لجارتنا. جارتنا اسمها قادر، بديعه، بديعه qui est toujours là. ان شاء الله يا ربي كاش خطره كي ندير بالك نديرو بالك روبورتاج ولا نحضروها، c'est important. Qui habitait au premier étage, au rez-de-chaussée, هكا قادر. علاش؟ Parce que كان avait de la famille في l'étranger. صح. واش درت؟ حكمت كتبت واحد بريه، حشمت انا اللي نروح نطلبها. حكمت كتبت واحد un mot هكايا، من فضلك، بالعربي من فضلك انا ذاهبة الى مدريد ورا نجيب لك معايا cadeau. هذا الخير. Alors وشنو؟ دوكا شكون يديها لها المصيبه؟ شكون يديها؟ انا حشمت. ماشي رشيد، امال. امال اختي الله يذكرها بالخير، la plus jeune, la plus petite، هي اللي جات الاخرى. Parce que quand je parle et je dis j'étais la seule fille, oui, j'étais la seule fille jusqu'à l'âge de 8 ans. من بعد باش زادت امل. Donc تربيت وحدي avec des garçons jusqu'à l'âge de 8 ans. بزاف ناس يقولوا لي قلتي la seule fille، oui، حتى ل 8 ans. بعد باش جات امل. كي جات امل كان جاي قال لي اه جات دير لك بلاصتي، بديت نبكي à l'époque. ومن بعد finalement c'était mon chouchou. Donc واش درت؟ كي حللتها حكمت امل، هاكي امل ديالك. هي قالت لي انا ما نروحش نطلب، انا هبلتي انت؟ قلت لها s'il te plaît ولا غير هاكي نشري لك. راحت داتها. كي داتها طبطبت الاخر، فتحت هذيك الاخرى شافت قرات، بدت لي ابات تصويره مازالها عندي لدوك بحوايج بديعه. بحوايج بديعه رحت لمدريد، وبحوايج بديعه رحت ديت médaille d'or، ووليت و depuis وليت نشري حوايجي وحدي. D'accord. هذه نحكي لكم برك. هذه واحد الخطرة مع journaliste حكيتها، j'avais صاحبتي قدامي تقرص فيا، ما تحكيهاش. حورية رشيد تنغص فيا، كيفاش تحكي حاجة كيما هذه، كيفاش تقولي بلي طلبت حوايج. خزرت فيها قلت لها انا j'ai pas honte de mon passé, au contraire, mon passé هو اللي دارني، هو اللي دار l'avenir تاعي. اكيد. هذه هي. وكان نحشموا بال passé تاعنا jamais نقدروا نديروا l'avenir تاعنا، le présent تاعنا. انا j'ai pas honte, j'étais pauvre et je suis fière de le dire et je me suis battue pour me faire un nom dans la société, pour me faire باش نعاون دوك والديا، باش نوقف دارنا، باش je suis vraiment très fière.